وعليكم السلام ورحمة الله. الخوت والخواتات، تكونوا بخير وعلى خير ومسيره موفقة ان شاء الله يا ربي. البنات، بغيت شفت هاد كيلو السردين هذا كما غسلته ونقيته كما كتشوفوا هكذا، نقيته تبارك الله ما شاء الله. عجبني اليوم وجبته باش نديرو صايبو للغدا. المهم البنات، حاجة بسيطة بغيت نشاركها معكم الخوت والخواتات. اسمح لي شي اختي الا كانت كتوحم ولا شي خويا نمشي هاد الاكلة، يسمح لي بزاف. الخوت والخواتات، معكم منوعات ام بلال. نتمنىكم البنات ديروا شي commentaire، شي like، شي اشتراك الا كان في المستطاعه ديالكم، وشكرا لكم، واشتركوا مع الاصدقاء والاصدقاء ديالكم. خوتي الخواتات، بسم الله نبداو ان شاء الله يا البنات، وتابعوني حتى النهاية، ونتمنى ان شاء الله غديوتكم تكون بخير وعلى خير وصحة والسلامة يا ربي. البنات، كما كتشوفوا السردين هو هذا، غسلته ونقيته. بعد غسلته ونقيته، الربيع هو هذا. هذا البنات قردتو، راه تبارك الله ما شاء الله، كلكم احترافيات في التقرط. التقراطه كنقردوه بهذا الشكل هكذا، كنقردوه هكذا، كيطلع تبارك الله ما شاء الله من زويناتو. المهم جبت الربيع اليوم، عجبني الربيع البلدي، واخا يا اختي غالي 30 ريال القبطه، وما فيش قبيطه غير صغيرة. المهم البنات نشارك معكم المعلومة. نجيبو هاد الطبسيل هذا فاش غادي نصايبو، نصاوبو العطريه ديالنا. كنصاوبها في الطبسيل، انا كنصاوبها هكا في سميتو في الطبسيل، انا كنصاوبها في البانيو. المهم الخوت والخواتات، الهريسه ها هي، الشقل الحار، نقول لكم العطريه، البزار، سكينجبير، خرقوم، الكمون، هو عزيز عليه فلفله تحميره، كنقول فلفله تحميره. المهم هذه البنات الثومه غادي نحكها كما كتشوفوا، غير صوبتها هنا. غنزرك هاد المقادير كلها، غادي نجيب الحكاكه الرقيقة ونحك الثومه البنات. غنقول لكم كاس الملح اللي غادي ندير. بعد حكينا الثومه هي هذيك، غادي نجيب البنات الحامض، الحامض هذا بعد غسلتها تبارك الله راه فيه الماء، هما حاولوا هاد الزريعه ديالو ما تطيح لكمش. الحامض عينكم ميزانكم، الحامض ما غاديش تشتروا العبار ولا شي حاجة، عينكم ميزانكم. مع الحوت عزيز عليه الحامض وعزيز عليه الخل كاع بجوج تبارك الله. البنات عامر بالماء هادو، حاولوا هاد الحامضه بحال هاد الشكل ما ترميوهاش، ولا ما بغاش البنات تطلق لكم حاولوا نخشوه هكذا بالموس شوية، عند تقصوا يديكم اطلقوها هكذا كما كتشوفوا. درت واحد الطريقة زيت العود هي هذه، بسم الله. العطريه كما درتها قدامكم، شوية الملحة قياس كل واحد قياسو مع السردين، وراه كيكون مالح كاع اصلا، ولا كيدير قياسو في الملحة. من بعد البنات نجيب واحد شوية الخل، نحط انا زيت الرومية ما كنديرهاش هكذا البنات، كنجمع كلشي. فرش هذا شي حاجة فيها ديروا هاد السربيته باش ما يتقرقبش. انا احسن تعجنوا بيديكم هكا، ما كنلعبش لا والو، تعجنوا بيديكم باش التوابل غتدخل بعضياتها هكذا البنات. رجعوا هكا للطرف، كنجيبوا السردين ديالنا من بعد كما شفتوا راه وريت لكم صايب. كنجيبوه بالحيضه ندير له هكذا شرموله نعمروه. انا نرجع هاد الحشوه على الطرف وندير لكم السردين هكا باش تشوفوا كي داير. من بعد كنجيبوه نديرو حيده على حيده هكذا، نرجعوه للطرف هكذا البنات. انا هاد السردين هذا غادي نشويه، ما غاديش نقليه. كاين اللي كيقلي انتو الخطر ديال بغيت تقليه قليه، بغيت تشوي شوي. المهم. المهم المصاوبه ديالو هو هذا. ندير وحيده على وحيده، كيجي البنات ما شاء الله. وقتو هذه، حاولوا تستغلوا الفرصة، كلشي غلا، اللحم غلا، الدجاج غلا، ما نقدو الحوت، حتى الحوت راه غالي 10 دراهم، ها لا 25 درهم باش جبتو انا اليوم الكيلو السردين. هكذا البنات. استمروا في الخدمة ديالكم هكذا. سبحان الله، انا الحوت ديما كتجي وحده شايطه البنات، راه ما عرفت، ديما وحده ما عندهاش اختها، فين ما شريت السردين ديما اختها وحده ما كنلقالهاش اختها. ها هي هادي دابا نزلت لي وحده بوحديتها، ماشي مشكل، غنشرملها حتى هي ونتكيها، نتكي حبه على حبه هكا. هذا هو البنات الشرموله ديال الحوت ديالنا. بعدا البنات قطعوا هذا هكا، قطعوا المهم قطعوا في القطعة ديالنا، صعيب باش نقطعوا بيدي قاصح. عشاقة الحامض، الحامض انا عزيز عليا الصراحة، والحار، هادو جوج الا كانوا في الطبلة كاع ما تقوليش شكون اللي غناكل، غير داك الشهوة ديال الحار والحامض توكلني. مثلا البنات قطعنا الحامض كما شفتوا هكا tranches، غادي نحطوه هنا في الجنب باش يبان لكم. ها هو هذا. غادي نجيبو اللاطه ديالنا اللي غنحشيو في الفران، انا غنطيبو غير في الدار، ما نطيب الزنقة لا والو. اللاطه ديالنا هي هذه، غادي ندير لها شوية الزيت الرومية، ندير لها واحد شوية الزيت الرومية، هذاك سلوفان الزبدة باش ما ماشي يبقى داك اللصيق، باش ما داك. المهم غادي النكهة ديالو زوينة فيه. من بعد البنات كنجيب الفرص، ها هو الطحين ديال الفرص، كندير فيه هكا السردين ديالنا، كنقرو باش ما يبقاش هز بزاف الطحين، كنستعمل وحده مرة وحده حتى كنقاد اللاطه ديالنا. وبالصحه والراحة وشهيه طيبة، ورافقيه مع شنو ما بغيتي اختي، بشلاضه رافقيه، بطاطا مقلية رافقيه، فلفله مقلية رافقيه، باش ما حبيتي رافقيه بالاخر عليه سميتو اش غنقول لك، رافقيه بعدس، رافقيه بلوبيا، رافقيه باش ما حب خاطرك انت وخاطرك اختي العزيزة. وبالصحه والراحة وشهيه طيبة الخوت والخواتات والمتابعين ديالي، كنشكركم بزاف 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 بزاف، كنتمنى لكم شي تعليق commentaire في المستوى. الخوت والخواتات بقات لي هاد الوحيدة هاد الغريبة ديما، سبحان الله انا ديما كنلقى وحده في الحوت شيطاني ما عرفت كيفاش، الله اعلم. المهم البنات عشاقين الوداد، غندير هاد الفلفله الحمراء، كان عزيز عليا الحار انا والحار حتى الله. المهم الخواتات كما شفتوا صوبنا اللاطه ديالنا، غادي نحط هاد الحامض هذا كما شفتوا قبيلات هكذا باش ما هذيك الريحة ديال الحوت ما كتبقاش في الدار. سبحان الله هذا الحوت هذا الحامض هذا كيحيد هذاك الجهد ديالها. يلا البنات نتلاقاو ان شاء الله اقرب وقت، الصحة والراحة المجامعين، طيب ونتلاقاو ان شاء الله يا ربي.